السلام عليكم. اليوم غنشوفو ديمونستراسيون ديال لا كونديسيون سور لي ماس اتوميك بالنسبه للترانسفورماسيون بيتا موان. دونك قبل ما نبدا كاين واحد اللي هو اللي خصنا نحترموهم ولا نخدمو بهم بالنسبه لبيتا موان بيتا بلس والكابتور الكترونيك. دونك نحتاجوهم. اول هو كيقولك بان الانرجي توتال كتساوي الانرجي او روبو بلس الانرجي سينيتيك. هذه باينه. بالنسبه لهنايا عندك الانرجي ديال النوايو زائد الانرجي ديال لي زيليكترون اش كتساوي الانرجي ديال لاطوم بلس الانرجي دو ليزون اللي جا معنا كتشمل هذا. مزيان. دونك هادو غادي نخدمو بهم هما لا باز باش غادي نخدمو. دونك نبداو ديمونستراسيون دو لا كونديسيون سور لي ماس اتوميك بالنسبه ترانزيسيون بيتا موان. دونك كما قلنا لا ريلاسيون ديال بيتا موان هي هادي x à z كيعطينا y à z plus 1 plus exponentielle 0 moins 1 plus nu antineutrino. دونك عندك هنايا كما قلنا لا لوا الاولى غنخدمو به هنايا. دونك الانرجي ديال النواي ديال اوروبو هي هادي. الانرجي سينيتيك ما عندوش. دونك ها هي بقات غير اوروبو. الانرجي توتال ديال هاد النوايو هادي الانرجي اوروبو هي هادي. هاي ام حنا خدامين دابا بلي ماس ديال النوايو هادي زائد تي ريكول. ها هي الانرجي سينيتيك ديالها. عاوتاني هذا ها هي الانرجي اوروبو ديالو بليس الانرجي سينيتيك ديالها كنرمزولها تي بيتا موان. من بعد كاينه الانرجي سينيتيك ديال لونتينوترينو حيت هو مكانش عندنا في الاول. دونك هادي بليس واحد الانرجي اللي غنسميوها دولفي اكسيتاسيون. دونك تي ريكول هي الانرجي سينيتيك ديال نوايو فورمي يعني ديال إيكغيك. تي بيتا موان هي الانرجي سينيتيك ديال الالكترون ايميس ديال هاد الالكترون هذا. تي نيو بار هي الانرجي سينيتيك ديال الانتينوترينو. والدبل في اكسيتاسيون هي الانرجي ديكسيتاسيون ديال نوايو فيس ديال هاد الانرجي. وكاين واحد الانرجي ديكسيتاسيون ديال هادي هاي حيت انا كنقولوا بانها اكسيتي. هاي ديك النجمه هنايا. دونك نبداو دابا. دونك عندك كما قلنا ليكواسيون هي هادي. دونك كما قلنا قبيله كنطبقوا هذيك الغولاسيون ديال الانرجي توتال كتساوي الانرجي اوروبو بلس الانرجي سينيتيك. هاي طبقناها. دابا كيجيو التفصيل. عندك تي ريكول انيل يعني ديبلاسمون نيغليجابل. كتقول بان الانرجي سينيتيك ديال هاد النوايو هذا راه نيغليجابل. علاش؟ حيت الديبلاسمون راه نيغليجابل يعني هاد النوايو هادي ما ديبلاساش لينا كنعتبروا داك الديبلاسمون ديالها مهمول. دونك هاد تي ريكول صغيره بالنسبه للانرجي سينيتيك ديال الالكترون ديال لونتينوترينو. دونك كما قلنا غادي نهملوها وكنجمعو هذا تي بيتا موان بلس تي لون ديال لونتينوترينو كنسميوها تي بيتا موان ماكسيمال يعني الانرجي سينيتيك ديال الالكترون ماكسيمال سميه. دونك كما قلنا هادي غادي تولي عندنا على هاد الشكل هذا. دونك الانرجي ديال النوايو لاطوم الاولى الانرجي سينيتيك الانرجي ديال النوايو ديال لاطوم اللي عطاونا إيكغيك بليس الانرجي اوروبو ديال الالكترون هي ام او موان سي او كاري بليس تي بيتا موان ماكس حيت سميناهم هادي وهادي. هادي وهادي سميناهم تي بيتا موان ماكس. دوبل في ديكسيتاسيون هي باقا. دابا حنا حيدنا دابا غير تي ريكول هي اللي حيدناها. دونك من هنا لهنا اش غنديرو باش ندوزو من لي ماس نخدم هاد بلي ماس ديال النوايو نخدمو بلي ماس اتوميك. غنديرو واحد القضيه هي غنرجعو دابا كما قلنا لي ماس ديال النوايو هما زائد الالكترون هما اللي كيعطيونا الماس ديال الاطوم زائد الانرجي ديال ليزين خدامين بلي ماس. دونك خاصني هاد البارتي هادي نزيد على هادي عدي. خاصني هاد البارتي باش نكتب على هاد الشكل هذا يعني باش نلقى هاد. دونك الشيء اللي غندير غنزيد واحد غنزيد واحد زد ام او لا ماس ديال الالكترون سي او كاري في البا هنا وهنا. دونك هاني زدتها هنا وهاني زدتها هنايا. دونك فاش غنزيدها هنا هاديك هادي هاهي زيد ام او سي او كاري زائد ام او سي او كاري اللي كانت عندك. دونك الا عملتي ب ام او سي او كاري غتبقى عندك زيد بلس ان ام او سي او كاري. هاهي هادي كتبقى بلاصه هادي كتبقى بلاصه. دونك كيتبان لي غتولي عندنا عندك لا ماس ديال نوايو ديال اكس ا زد سي او كاري بلس زد ام او سي او كاري ايكال ام إيكغيك سي او كاري زد بلس ان ام او سي او كاري بلس تي بيتا موان ماكس بلس دبل في ديكستاسيون.
دونك كتولي عندنا على هاد الشكل هذا. دونك دابا بإمكاني بأنني ننتقل من هنا، ننتقل لماس أتوميك. هداكشي اللي غنديرو. دونك من هنايا هما هنايا، دونك غادي ننتقل من لي ماس أتوميك بهاد العلاقة هادي اللي كما سبقت وذكرت عفوا. دونك لا ماس أتوميك ديال إكس أ زائد سي أو كاري بلس لينيرجي ديال ليزون ديالو كتساوي لا ماس ديال إكغيك أ زائد بلس أن سي أو كاري بلس بيت بي ديال أ زائد بلس أن، يعني لينيرجي دو ليزون ديال هاد النوايو الثانية كما لاحظتو هنايا زائد بلس أن حيت خدامين دابا في النوايو الثانية، بلس تي بيتا موان ماكس بقات كما هي، دوبل في دي اكسيتاسيون بقات كما هي. دابا كاينه واحد الغومارك باغ اون ابروكسيماسيون لينيرجي دو ليزون اللي عندك هنا ديال لاطوم الاولى اللي ديال لاطوم اكس ولاطوم ايكغيك، الاوردر ديالهم كيمشيو من الالكترون فولت للكيف. دونك الاكسبيريونس اللي بينت لينا هادشي، دونك راه هما نيغليجابل دوفون لينيرجي ديال لي نوايو. دونك غادي نطيرو بابا. دونك ها هما نمشي هنايا كتبقى عندنا هادي زائد هادي مزيان. دونك ها حنا غادي نلخصو. دونك بويسكو ليميسيون ديال بيتا موان نو غامينو على ليطا à l'état fondamental, donc W d'excitation égale à 0. Bêta moins كتردنا l'état fondamental, donc l'excitation ديال هاد النوايو هادي غتكون 0. donc كتمشي هادي غتبقى عندنا غير هاد الغولاسيون هادي. donc هاد الغولاسيون هادي لا ماس اتوميك ديال اكس ا زد سي او كاري موان لا ماس اتوميك ديال ايكغيك ا زد بلس ان سي او كاري ايكالا لينيرجي سينيتيك ديال بيتا موان ماكسيمال. باش تحقق لينا هاد الغولاسيون هادي خاصنا هاد لي ماس اتوميك، هاد الانرجي هاد ام اكس ا زد سي او كاري موان ام ايكغيك ا زد بلس ان سي او كاري خاصهم يكونوا كبر من الزيرو باش تحقق لينا هاد الغولاسيون هادي. دونك هادي هي الكونديسيون سيغ لي ماس اتوميك بالنسبه لبيتا موان، هادي كنسميوها كيو ديال بيتا موان كونديسيون ولا كونتيتي. دونك غادي نلخص ندير واحد الريزومي دابا باش نفهموها، غنخلي الديمونستراسيون متاعها. دونك ليميسيون بيتا موان قلنا هادي هي ليكواسيون. بعض المرات ما كتلقاش الالكترون مكتوب، كتلقى غير بيتا موان، انت خاصك تعرف بان راه الكترون. دونك لينيرجي توتال ايكال لينيرجي او روبو بلس لينيرجي سينيتيك مزيان كما قلنا قبيله. دونك هادي غنكتبو لينيرجي توتال ديالها هي هادي، حيت لينيرجي او روبو هي اللي كاينه، لينيرجي سينيتيك ما عندوش. دين هادي لينيرجي توتال ديال هاد ليكواسيون ديال هاد البارتي ديال ايكغيك، دونك ها هي بلس لينيرجي سينيتيك ديالها هي تي ريكول. نزيدو لهنايا بالنسبه للالكترون لينيرجي او روبو ديالو هي هادي، لينيرجي سينيتيك ديالو هي هادي. لونتي نوترينو ما كانش عندنا ويلا ولا في التفاعل، دونك ما كاينش لينيرجي او روبو ديالو، كاين غير لينيرجي سينيتيك ديالو هي هادي. وعندك هنا طول فيتيكسيتاسيون ديال هاد النويو هادي يمكن بانها تاكسيتا لينا. دونك افيك تي بيتا موان بلس تي ديال لونتي نوترينو غنسميوهم هما تي بيتا موان ماكسيمال. وعندك تي ريكول صغر من هادي مقارنة صغر من هادو بجوج، يعني صغر من تي بيتا موان ماكس، دونك غتنيجليجيوها. دونك غتولي عندك من هنا لهنا غتولي عندك هاد الغولاسيون هادي. ندوزو دابا بان هنا غنزيدو زد ام او سي او كاري في كل بارتي، زدناه هنايا ها هي زدناه هنايا وغتعمل بالعد هنايا حيت عندك هنا ديجا كانت عندك ام او سي او كاري، دونك غادي تعمل بهم. دونك غتولي هاد الشكل هذا. الوغ غيولي من هنايا من لي ماس ديال نوايو لي ماس اتوميك غيولي عندنا هاد الشكل هذا. دونك هاد البارتي هادي راه كتساوي هاد البارتي، وهاد البارتي هادي راه كتساوي هاد البارتي هادي. ها هي تي بيتا موان ماكس بقات، طول فيتيكساسيون بقات كما قلنا. لينيرجي دو ليزون كيكونوا الاوردر ديال الكترون فولت كيلو الكترون فولت، دونك مقارنة مع الانرجي ديال لي ماس ديال النوايو، دونك ما غادي نيجليجيو باباهم. دونك هما تنيجليجيو، بقات عندنا هاد ليكواسيون هادي. من بعد كنقولوا بان دبل فيتيكساسيون زيرو كاغ بيتا موان نو غامني على ليطا فوندامونتال اللي كيدينا ليطا فوندامونتال. دونك غتولي عندنا هاد الشكل هذا. دونك هادي غنجيبها هنايا غتولي عندنا هاد الشكل هذا ايكالا تي بيتا موان ماكسيمال. دونك باش تحقق لينا هاد الغولاسيون هادو الفو كو هاد لا كونتيتي كي كنسميو كي بيتا موان تكون كبر من زيرو، يعني هاد البارتي هادي خاصها تكون
موجبة. نتمنى نكون عاونتكم واخا غير بشي حاجة قليلة. ما تنساوش لايك فقط كتشجيع، وتهلاو في روسكم.